السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، فيديو جديد جبت لكم اليوم قنادر دار، موديلات ديما جدد. الصيف هذا les modèles اللي فيه هايلين. شوفوا لي الموديل الاول، يجيب les fleurs وبالخيوط على les côtés، هايل. الموديل اللي بعده البنات يجيب le biais، حتى هو simple، بالقفايل على الرقبة، les manches شوي مفتوحين، ديما في الكتان تاع الصيف، هايل خفيف. الموديل اللي بعدو البنات حتى هو في القماش، جايب le biais، جاي مخدوم شبكة بالحجر، هايل بال galon. شوفوا لي الموديل هذا يجي زيكزاك البنات، حتى هو ديما ب le biais. هذه la fibre المحجرة، هايل les perles هادو تاع الحديد البنات. صيافي يصلح للمناسبات، يصلح للدار. كيف كيف البنات ديما مع le biais، مخدوم شبكة، جاي في الرقبة وجاي في les manches مع الفولار، قماش. هذه حتى هو كيف كيف، شوية فيه الدانتيل على les manches. الموديل هذا حتى هو البنات ديما ب le biais الحجر، على les manches على الرقبة. هذا الطرز البنات خفيف، la fibrane حتى هي. هذا زيكزاك البنات حتى هو ب les couleurs simple. الموديل اللي بعدو simple حتى هو une robe بال volant من تحت، تجي cintrée في الخصر. هذا بالدانتيل البنات simple، يجي على الرقبة على les manches في. هذا carré simple بال galon، قماش ديما كتان. la fibrane البنات يجي ب les fleurs على الرقبة، يجي في. الموديل هذا col، l'organza على les manches، ال galon في les manches وفي ال col. هذا simple البنات يجيب les fleurs على الكتف. هذا ثاني ب le biais simple، يصلح للدار لأمهاتنا. الموديل هذا simple حتى هو مريوحات بال galon، قماش هايل بارد كتان. هذا ثاني بالدانتيل البنات هايل. هذا ثاني بال dentelle. Les modèles تاع السنة كامل محسوب جايين في الدانتيل البنات. هذا بالحزام حتى هو نفس الموديل اللي فات. هذا ثاني طرز. اللي بغات تخيط ولا تشري اسم الخياطة ولا اسم la page اكيد تلقايه هنايا البنات مع الموديل اللي يعجبك اتصلي بيهم، تلقاي اكيد البيع ولا رقم الهاتف. البنات les modèles تاع السنة هايلين. شوفوا لي simple نتاع دار ولا مناسبة. هذا طرز البنات على الخصر، على الحزام، على les manches، على الرقبة. الموديل هذا عاودناه حتى هو une robe. هذا ثاني زيكزاك البنات. هذا باهي حتى هو. هذا البنات جاي طرز بسبسم هايل. هذا simple. وهذا ثاني بال galon simple. البنات اللي ما دارتش اشتراك ودخلت جديدات نتمنى دير اشتراك. اكيد تلقاي ديما عندي جديد، les modèles. خليو لي ثاني تعليقات، بغيتو نحط لكم نكمل لكم القنادر تاع الاعراس ولا les soirées تاع البنات، ولا حطوا لي طلباتكم في التعليقات، اكيد راح نلبي رغبات لكل الاخوات ان شاء الله. شوفوا لي الموديل هذا ثاني حتى هو بالدونتيل. Les modèles اللي فاتو les manches l'organza هايلين، tendance تاع السنة. هذا بال galon البنات، سمسم مخدوم. هذا simple ب le biais ب les boutons الرقبة. شوفوا لي هذا جاي مخدوم ورقات ورقات ب le biais والقماش هايل. هذا ب l'organza les manches اللي قلت لكم عليهم، مخدومين ثاني les fleurs على ال côté، le biais سنا و l'organza وال dentelle داخلين بزاف في les modèles تاع العام هذا. ال galon مايش داخل بزاف، محسوب بزاف le biais وال dentelle. هذا طرز البنات، ديما في القماش تاع الكتان ولا fibrane. هذه ثاني les fleurs. كيما قلت لكم شوفوا les dentelles هذا البنات او خرج جديد، جاي شبكة هايل. ها هو هنا ثاني في الموديل هذا في ال jaune هايل بقفايل، le biais ثاني معاه. هذا البنات يتخدم باليد، عقاش بالسمسم في les manches وفي الصدر على الرقبة. هذا ثاني هايل، les modèles كامل هايلين. شوفوا الموديل هذا ثاني جديد تاع العام هذا. هذا جاي سبت، les manches يجيو طايحين. هذا ثاني simple، هذا يجي كامل ب le biais، شوف كيفاه مخدوم. البنات نخليكم مع تكملة الفيديو، كملوه للاخر. les modèles الاخرين ثاني هايلين، بالك تلقاو الموديل اللي يعجبكم ثم. ما تنساوش الاشتراك والدعم بال j'aime وتفعيل الجرس، وان شاء الله في فرصة اخرى. باي باي.